بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم، السلام جميع الجزائريين والجزائريات اللي عايشين في الجزائر وفي الخارج، الزول في الهوا نزول الجزائريين الجزائريين عايشين دي تمور تاكل الغربة. بونجور سالو تو لي الجيريان كي فيفون الجيري يا ليترونجي، لا شرقية لا غربية، ثقافة جزائرية الزول، والأمة الجزائرية لا تزول الزول، والشعب الجزائري واقف صامد موحد ولا يزول. تحيا الجزائر بشعبها وليس بظلمها، تحيا الجزائر بأمتها وليس بظلامها. 1 2 3 أوفال الجيري. أولا يا ربي إن شاء الله ربي يطلق سراح جميع الأحرار الموجودون في السجن، جميعهم، سواء من الصحراء من الشمال من الجنوب من الغرب من الشرق، قاع جميعهم ربي يطلق سراحهم قاع. و... واليوم يا خوتي نهضروا كما قلنا لكم. on se passe beaucoup sur l'histoire، يعني لأن كي تقرا تاريخ تاع بلاد راك تعرف الشعب هذا كيف لا رياكسيون تاعو، والشعب هذا كيف يخمم. اي بلد في العالم، احنا في بلادنا جاو ناس استولوا بالحكم، نقولوا ونزيدوا نعاودوها، جاو استولوا الحكم رجال الخفاء. يقولوا لك رجال خفاء، يقول لك كاين رجال خفاء في الديارس يعملوا، كاين رجال خفاء في الشرطة، كاين رجال خفاء في الاخر في المينيستير، رجال خفاء رجال الظل. هادو يفون بروفيتي، رجال الخفاء سي او كي فون بروفيتي تاع استولاء الثورة، هما اللي يوليو يشدوا مسؤولية، والتاريخ يثبت على ذلك. الناس في 54 كانوا يكافحوا باش يحرروا البلاد الى اخره، وجاو في 62 الرجال الخفاء اللي ماشي معروفين ديتو شدوا الحكم. اخي هكذا رجال الخفاء هما اللي يقولوا رجال الخفاء. اليوم يا خوتي نهضركم على، يعني كما قلنا لكم كي نقراو ليستوار نقراوها بوزيتيف ولا نيجاتيف، لا ميم شوز. نمدو لكم دي زيكزامبل، سي با دو سويفر هاد ليكزامبل ولا افي ليديولوجي كما بعض الناس، لا لا، اون برون دي زيكزامبل تشوفوا المراحل السياسيه تاع البلاد هذيك والمراحل السياسيه اللي موجوده الان اكتويلمون في الجزائر. سي لا ميم شوز، كومباريزون لا ميم شوز. مالغري هذيك البلاد قلنا لكم باش تطبق الايديولوجيه لازمنك، حتى المناخ لو كليما جو ان رول، الكليما جو ان رول. تقدرش تطبق الايديولوجيا تاع بلاد لبلاد واحد اخر، ما تقدرش كومبليتمون. حنايا كاين لي ريفولوسيونير في الامريكا اللاتين معروفه، لي ريفولوسيون تشي كيفارا فيدل كاسترو، الياندي معروف، الى اخره. احنا في الجزائر في الافريقيا عندنا توماس سانكارا، عندنا الاخر واسمه والله نسيتو، نسيت بزاف. كاين 10 منهم اللي معروفين، لكن توماس سانكارا سي لو بلو جون 35 كان حاكم لا بريزيدونس تاع بوركينا فاسو، اي بورتون il était militaire. لكن خدم بلادو افيك سيزيدي، خدم بلادو حقيقة. هادو لو كان جاو هادو في الجزائر كيما توماس سانكارا يا حسرة، لكن مالوريزمون هادو في الجزائر 260 هما يضربوا الجيب تاعهم برك، يعني يدهم في جيبي انا. هذه هي كاع كيما راهم. نمدو لكم لا كومباريزون دان بيي اللي جاز على المرحله السياسيه كيما الجزائر، كيف يعني سي لو شيلي. Le Chili, ils ont eu un président parce que c'est le Parlement et la Akhiri. Ils ont eu un président اسمه سالفادور Allende اللي فوتاو عليه في 24 اكتوبر 1970. ومن بعد Allende سي ان سوسياليست معروف،
عنده le parti socialiste votaو عليه. il y avait les socialistes les communistes وكاين le MIR هذا c'est un mouvement كيما يقولوا mouvement والله غير نسيتو كاع mouvement de révolution chilienne ولا يعيطوا له مير. ومن بعد هادوما الياندي على كانوا ضده باسكو لا ناسيوناليزي تو لي سوسيتي تاع شيلي ناسيوناليزي تو لي سوسيتي تاع شيلي. ومن بعد واش داروا لهم ايزون بوسي ونمد لكم ماشي هضره بركا. كاين لي شيكاغو بويز يعيطوا لهم لي شيكاغو بويز خرجوا من اليونيفرسيتي تاع شيكاغو واللي رباهم كاع هادو اللي رباهم واسمو ميلتون فريدمان. لا تيوري تاعو تاع الكونتر ريفولوسيون الى اخره. هو باسكو يافي الكونتر بارتي عندهم الكوبا نجحت لا ريفولوسيون تاعهم الى اخره. خافوا باللي كاع الامريكا اللاتين سورا كومونيست خافوا منها. ومن بعد قلت لكم ايزون سوتنو لي ميليتير شيليان. ومن بعد هادو بلي يونغو بويز الى اخره داروا تاع ليكونومي والاخر parce qu'il y avait une inflation de 35% في Chili. Il y avait la droite qui est divisée, il y avait la gauche qui est divisée en plusieurs partis إلى آخره. ومن بعد جا بينوشي جا في 73 دار ان بوتش. كي جا في 73 لو 11 سبتمبر 73 واش كانوا الشعب من قبل كانوا يضربوا برا كاين دي كيما يقولوا دي فيديو على هاد لا ريفوليسيون برا يضربوا انتر لي غوشيست لي دروات الى اخره وكدا كيما احنا في الجزائر لا غوش لا دروات احكي لي الاخر ومن بعد لي بوتش هدايا اللي داروا هدايا كيما قلت لكم ايتي سوتني بار لامريك. ومن بعد خرجوا واحد الجهاز اسمها لا دينا عيطوا لها لا دينا. سي لي سيرفيس سكري لا بوليس بوليتيك تاعهم في 74 خلقوها وحطوا بينوشي حط احد الاصدقاء تاوعو اصدقاء صح برا الدروا تاعو تاع الصح واسمه مانويل كونتريراس هايدا بروش دو لويا. ومن بعد كي دار هذاك البوتش لا دينا واش دارت افيك اورد تاع بينوشي. كاين حتى واحد لوبيراسيون كوندور يعيطوا لها معروفه. ايزون في ان اتونتا في الامريكان ايزون توي جو كروا دي زوبوزون تما الى اخره. هادية لا دينا هادي ايتي شارجي سي لي سيرفيس سيكري تاعهم de la répression des opposants au régime, en particulier les militants du MIR, du Parti communiste et les partis socialistes. هادوما زيتي عذبوهم ولي تورتور تاوعهم يسو با سور ثلاث حوايج واش يديروا لي سوبليس دو ليلكتريسيتي يعني تريسيتي. الدوزيام لا بينوار يديروا له كيما يقولوا اون كاغول ويفرغوا له الماء الى اخره يغطسوه كيما يقولوا. ليماسكولاسيون دي دوا اي دي زوري ينحيو لهم صباعتين وينحيو لهم الودنين. هادي ينحيو لهم صباعتين تشفاو هدرت ديجا على واحد شونتور البلو كونو شونتور معروف عالميا وبسبتو بينوشي يعني ما عندوش صدع نحالو حتى بينوشي لي دوا تاوعو. سي بور سا قلت لكم. وهو فيكتور خارا حتى واحد الجروب في الجزائر يغنيو عليه وهو الجروب دبزه تاع الثمانينات جو بريسيز ماشي جديد الجروب جديد واسمه كاين واحد جروب جديد ديجا لكن جروب دبزه تاع الثمانينات يغنيو بزاف على فيكتور خارا بزاف باسكو فيكتور خارا سي تا هيرو في شيلي حقيقه هيرو. لا ديما هادي حتى لا ديما اي بورتون لا سيا عاونتها ولا سيا
الله fait un rapport. كتبت ان رابور على ديكري لا دياكوم لا جيستابو مودير، عاونتها مي ابري 2 ولا 3 داروا ان رابور قالوا بلي سي لا جيستابو مودير، يعني على بالهم واش كان صاري في المجازر الاختطافات والاخر وساكتين ضربوا النح زعما باش يوريو العالم ما سي لا جيستابو الاخر. هذه اولا. عندهم كيما يقولوا علاه نطقوا لا جيستابو باسكو يزافي 12 كون 12 كون دو ديتونسيون 12 كون دو ديتونسيون 12. لكن اللي معروفين بزاف بزاف سي لا فيلا غريمالدي اي لا كولوني ديغنيتاد. لا فيلا غريمالدي هادية كانوا سجنات ما 4500 سجين détenus. Il y avait entre 73 حتى 78. Parmi eux 211 شخص étaient victimes de disparition. إلى يومنا هذا ما على بالهمش وراهم، و18 ont été assassinés. ف 4500 كانوا 211 disparus وكاين 18 قتلوهم. وهادو منهم كاع السونتر هدايا كانوا في ليكسترا واسمو لو مومون دو لا غوش ريفولوسيونال لومير اي لو بارتي سوسياليست الى اخره. ومن بينهم تشفاو ميشيل باشلي لا بريزيدون تاع شيلي، حتى هي جوز تعذيب في الفيلا هذه، وباباها الى يومنا هذا ما على بالهمش وراه، يعني مقتول هو قتلوه ما على بالهمش وراه. ومن بعد تولي لا كولوني ديغنيداد. لا كولوني ديغنيداد هذه يعيطوا لها لا كولوني دو لا دينيتي اون فرونسي. ديغنيداد جو كروا سي لو فيردون سي لاسبانيول دو شيلي. Une communauté sectaire au sud de Santiago du Chili en 1961 créée par Paul Schaeffer. شكون هذا بول شيفر؟ Il était un ancien brancardier de la Wehrmacht. C'est un nazi حقيقة en 1961. ومن بعد باش تشوفوا التعذيب هو شي بليبير، هو واش دار سي بسيكولوجيك. ومن بعد لي بيدوفيل عذبوا بزاف حوايج، ويزون في ميم ان فيلم على هاد لا كولوني واسمها كولونيا. ان فيلم روحوا دخلوا الانترنت كتبوا كولونيا، فيلم كولونيا يجيكم وشوفوه. هاد الفيلم هذا en 2016 داروه وسي بار فلوريان كالونبرغر اللي دارو، واللي لعباتو إيما واتسون اي دانيال برول. على حكيت لكم هادية حتى في الجزائر في دي ديتونسيون من 62 مانيش نهضر غير على التسعينات، من 62 هي في دي كون دو كونسنتراسيون في الجزائر. دي كون دو كونسنتراسيون. البرواقية سي باز ان كون دو كونسنتراسيون، لامباز سي باز ان كون دو كونسنتراسيون. كانوا الناس يعذبوهم في الثمانينات تما، كانوا الناس يعذبوهم. دوزيام الانفلاسيون ايكونوميك باش جاو لي بوتش. حنا في الجزائر عندنا انفلاسيون الان، الزيت والسكر ما كاش خاوتي. شكون يجيب الزيت والسكر؟ شكون هو يجيبو؟ اي بورتون السكر يمشي مع لا بورصه او رخيص كما يقولوا. حنا في الجزائر يشيروها غالي. شكون هو يجيب الزيت والسكر؟ شكون اللي عنده هذيك لا مارك السكر؟ هذه ثانيا. ثالثا لا دينا، من بعد بدلوها واسمها لا سين
سيان اي ان. ومن بعد حنا في الجزائر كانت لايسام ولات دي ار اس. دي ار اس وقتها تبدلت في التسعينات، نون تاع دي ار اس. لو شيف تاع لادينا الى يومنا هذا راهو في الحبس. شكون اللي شرعته؟ سي ميشلين باشلي. ليومنا هذا راهو في الحبس. احنا في الجزائر كاع اللي عذبوا، اللي خطفوا، اللي سرقوا بريسيز، سرقوا اجيال كان والو. يجيب لي يحيى ويجيب لي هذاك سلال جمعي شفاو حاجه برك، حاجه نمدلكم حاجه صغيره. واش معناتها بروف؟ معناتها عندك الصوت والصوره اي الوثائق. الاخ محمد عبد الله كي كان جدرمي عنده فيديو هي عجب تربيها، فيديو مهرب مزوج مع قاضيه. روح كاش ما تفهم في الجزائر يقول لك هاد الناس نقيين هذا كدا هذا، ومازالهم يخمون للفوت. واش جاب لك الفوت؟ واش جاب لك معيشه؟ هاو السكر ما كاش سكر وزيت. الانفلاسيون الدينار ما يسواش. كاش ما جاب لك الفوت؟ كاش ما راك شت بصمة امل؟ هذا التفون هذا غير الكذب. باسكو سي سون دي ميتومان خايفين على البلايص تاعهم، خايفين حقيقة على البلايص، خايفين على المحاسبة. سي بور سا قلت للسياسيين هادو لام يهدروا سواء في الجزائر سواء في الخارج، ما تقولش ما يتحاسبوش، يروحوا برك يتحاسبوا. على ما يتحاسبش انت تجي لي كاس فارغين. واش دير مالغري عندك يونيدي والاخر بلا دراهم ما دير والو. واش دير؟ اذا المحاسبه يردوا الدراهم، الممتلكات تاعهم كاع يتباعوا ولا يصيروا ناسيوناليزي، وهذوك اللي عندهم في الخارج كاع يتباعوا كما قلت، يردوا للشعب دراهم. هذه هي الثورة. هذه حب ثورة ليست ثورة أقوال، وليست ثورة كما يقولوا أحلام. الثورة بدأت في الجزائر وما زال يتمشي، لأن الآن كما قلنا لكم يا بوكو ديزانفلتراسيون إلى آخره. بداو الحالة تكشف على الناس كانوا محامين يدافعوا. هضر عليه واحد كان اكس ديبيوتي زعيم هذاك معروف في بليده، كاع سرقوا كاع، ما يجيش واحد يتفلسف علينا يقول لك ربي والاخر كاع تسرقوا كاع. يجي بريسيس كاع. شتو في الجزائر العاصمه باريزوم، شتو هذوك اللي يمدوا الاميار لي مار يمدوا لهم الطراب كاع سرقوا. ومن بينهم نسيتوه كاع نتوما خوتي، صديق شهاب وراه اكبر سراق عرفته الجزائر. هنقولها اكبر سراق عرفته الجزائر. واش دار في الجزائر العاصمه؟ والاخ رضا عمرو داو يسمع فيا الان، على بالو يسمع فيا. روح دير لونكات على صديق شهاب واش دار في القبه. جاب كاع ولاد بلادو كاع من الجهه تاعو، مدلهم كاع الاراضي سون بابي، سون با بريفا لابويا كاع. يجي يقول لك الديمقراطيه هدار، واحد الانسان هدر زعما يقول لك لو كان درت له مزيه ودار لي مزيه يا كاع سرقوا. ومن بعد جا واحد هذه يعني كيما يقولوا بيناتنا كاع سرقوا، ما كاش فيهم نقي. نقول نقي كاين 3 حوايج: نقي رجل شريف، يا في الحبس يا هاجر يا تحت الارض. بوان بار. انا هكذا. ما يجيش واحد يتفلسف عنينا يقول لك رجال خفاء، واحد يقول لك رجال كاين الرجال هم يخرجوا. وي سي بور سا لازم الان اكتويلمون ماشي غير الجمعه والاخر والسبت، كل يوم لازم كل يوم النساء. نشكر اخواتنا النساء، اخواتي النساء اللي خرجوا البارح. نساء
لو 8 مارس خرجوا ويعيطوا كيما الشعب كاع، يقول لك جزائر حرة ديمقراطية، ليجينيون على بوبل، والجزائر تدي الاستقلال، مخابرات إرهابية كاع. يعني خلاص الشعب كتب الدستور تاعو كما قلنا لكم. وتسمحوا لي اخوتي مديت لكم ليكزومبل هذا تاع شيلي والاخر، باسكو لا سيتياسيون اكطويال في الجزائر راهي تعيشها كيما عشتها شيلي، كيما عشتها. وهذه تاع واحد يقول لك دا والاخر، كل واحد كيفاه يحكي. قول لي يا اخي الان العمل السياسي، قول لي واش تجيب لي الجزائر، هذا ما كان مد الراي. قول واش تجيب الجزائر ماشي بالهضره، قول لي واش درت واش تجيب. ونقول لكم خاوتي السلام عليكم، يا لا بروشين ان شاء الله، وتهلاو في روحتكم.